السلام عليكم الاخوان، تحياتي لكم. المهم نتمنى من الله ان هذا الفيديو يحكم في احسن الاحوال. الاخوان، اليوم معنا عرب الضوء، نحاولوا اننا نسولوا شي اسئلة اللي انتم كاملين كتحاولوا كطرحوا هذه الاسئلة في راسكم. تحياتي خويا. تحياتي وتحياتي خارج الوطن وداخل الوطن، تحياتي لاي مسلم في الاسلام، دول العرب كاملين. خويا عرب الضوء، بغينا نسولوك دوك الكلاشات وداك الشيء، يعني واش غير في طور الضحك والنشاط ولا كاين شي حزازات؟ حنايا خويا على ما داروا لنا حنا عندنا فاس حاكمه العالم. وعندنا شي وحدين تيشوف المحتوى طايحة له تيكلاشي فاس، تينوضوا ولاد فاس تيطاكيو على مدينته. حنا ما عمرنا كلاشينا شي مدينه. جبد لي شي فاسي كلاشا شي مدينه، امر اي مال بغاو. يعني البداية ملي كانت، واش منكم ولا منهم هما؟ بداية منه، يقول لك باش حاكمين العالم، هذا هو المشكل اللي كاين. ولكن ممكن تقولنا باش حاكمين العالم؟ اول جامعه فاس معروفة عالمي، وقبل جوجل، عمك الجوجل سولوه تقول له فاس واش حاكمه العالم ولا يكذب. اللي مشيتي تركيا تحرق، تقول له مغربي، تيقول لك ما نعرفوش، mais تقول له فاسي تعرف. هذا الموضوع راه كاين، الدول العرب كاملين تعرفوا بفاس، وتحياتي ما تنكلاشي حتى مدينه. الاخ عرب ضوء، يعني واش فايتك غادي لمكناس؟ واش تعرضت لشي وقعت شي حاجة بحال هكا؟ انا كنت كلاشيت مع واحد السيد وسحبنا كلاشيتو هما كاملين، بحال الكالاخ، تتسمى الكالاخ، وانا ما تنكلاشيش مكانسه. يعني وما عمري كلاشي شي مدينه، كلاشيت انا غير واحد، هما سحبنا كلاشيتو كاملين، ما انا ما نكلاشيكوش. يعني ما عندك حتى مشكل انت مع مكانسه؟ مكانسه كله خوتي، وعندي اصدقاء انا في الواتساب مكانسه. انا ما عمري كلاشيت شي مدينه، تنكلاشي اللي كلاسي على مدينتي. يعني اللي جبدوكم هما كيتردوا عليهم؟ اللي جبد لي مدينتي هو اللي تنكلاشي. ما عمري كلاشي شي مدينة وما عمري نكلاشي شي مدينه، وانا ما تنديرش فتنه. علاش تتسمى اي مدينة رايه وحده؟ شكرا بزاف خويا رضا على هاد تحياتي ليك والشرف لينا. واولا شوفوا شي واحد بتشيتوني ديال شي فرقه وتسبوه، راه ماشي رجوله، راه ماشي رجوله وماشي خصيد الرجال. وقعتنا هاد القضية هذه. هاد القضية ديال الماس وقعت في طنجه، وقعت في مكناس، وقعت في اكادير، وقعت في مراكش، وقعت في كازا. حنا دابا نشوف الرجاء تيتسارى هنا، الله يعاونها، فرقتها هذيك ال tenue ديالو هذيك. الوداد نشوفها تتسارى هنايا، فرقتها، الله يعاونها، نتصور معاهم، لا بغ... تصور معاهم بالرجوله ديال الرجال، ماشي ونعشيه ونوكلو وندير له الرجولة باش يقولوا فاس حكمه العالم. عمي الادب باش حكم الادب، بالادب ماشي بالصلابه تجي تاكل تنعس تمشي فرحان. شكرا على ماشي التوضيح. يقبض ويقول حاكم العالم، حكم العالم بالادب والصواب. اي لعبه وقطع الله يدير الخير.